السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد النجار. أنا آسف جدا يا جماعة للتأخير لظروف. بس في واحد جه قال لي يا أستاذ خالد إحنا عايزين حاجة اللي داخل على امتحان الأ 1 والأ 2 والبي 1، يعني حتة كده إيه، برشامة كده يعني نحطها في دماغنا عشان نجاوب على السؤال ده. ايه هو السؤال ده؟ انا هديك سؤال هيجيلك في الايه، في الامتحان. ايه هو wie lange lernen Sie schon Deutsch؟ هيتسأل لك السؤال ده ان شاء الله. wie lange lernen Sie schon Deutsch؟ wie lange lernen Sie schon Deutsch؟ ليك قد ايه بتتعلم الماني؟ طيب الرد بقى هيكون ايه بقى؟ ich lerne Deutsch seit 5 Monaten، يعني بتعلم الماني ليا مثلا 5 Monaten، 5 شهور. 5 Jahren 5 سنين. 5 Monaten ايه؟ 5 شهور. تمام. يعني تقول الموناتن اخرها ان، تقول الياغن اخرها ان. تاني، في سؤال هيجي لك في الامتحان، ليك قد ايه بتتعلم الماني يا حبيبي؟ wie lange lernen Sie schon Deutsch؟ الرد قاسي، هيبقى يكون ايه هو؟ ich lerne Deutsch seit 5 Jahren. ich lerne Deutsch seit 5 Monaten. كان معاكم خالد النجار، وما تنسوش لايك وتعليق، وشكرا يا جماعة. Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Tschüss.